اخوتها اخوتها يلا يلا حجي محمد يلا ما تشتغل ما يحبك لا حول ولا قوه الا بالله. اللهم صل على محمد وآل محمد. طبعا عندنا مشاركة للجيش الجيش السوداني من الله يتقبل منه في الحرب. ها خذي ها. ضبوها يشدونها. لا تكون بعد كذا. ها خذي ها. شيعة احنا وبالعراق اليوم كنا سلام. شيعة احنا وبالعراق اليوم كنا سلام. ونوقف زينب درع ونصير كنا حزام. من خلق الباخذها احسنت احسنت سيده يوم ما يخلونا خليك انت والصاحب باخذها من مثلك تعنى وجاه بمروه من مثلك تعنى وجاه بمروه يا عباس يلبيك معنى القوه من مثلك تعنى وجاه بمروه يا العباس يلبيك معنى الخوه شال المشرعه بايد وخلى الجيش يتلوه شال المشرعه بايد وخلى الجيش يتلوه اخذها اتعلم معنى الخوه اتعلم عباس البطل للواجب تحسن ولما شاف زينب حاط بيها الهم ولما شاف زينب حاط بيها الهم اخذها اخذها عباس اختار وجرسيب عباس اختار عباس اختار عباس اختار وعباس اختار وفي عمل صلى على محمد وآل محمد ساعدونا بالجواب رحمه الله وجهك جزاكم الله خير بارك الله تدفقت طهرا على مرقم فمن لي من بوصفك ملهم تدفقت وهجا بافق الكمال وغيثا على كل جب هني وأشرقت منبلجا تستضيء بك الشمس في فلك مضرم أتيت لأفهم معنى الحسين أتيت لأفهم معنى الحسين وأعشى بلألائه المتقن إذا الفهم يقصر عن فهمه فيدهش في حيرة الأبكم أتيتك أقتبس المكرمات وأنهل من فيضك الملحم صلوا على محمد وآل محمد أيضا في واحة الشعر ومشاركة عطرة يقوم بإلقائها الأخ الكريم أبي محمد الرماحي فليتفضل مأجورا بالصلاة على محمد وآل محمد أبو محمد المياه عفواً كل ما يلتحب بالنبي كثر بالصلاة على النبي المختار وآل الطاهرين وبالأخص اليوم كحلها العيون
بمولد الأطفال عباس وحسين وانشر الأفراح فوق العاليات، بمولد السجاد زين العابدين وقدم التبريك واجمل التهنيات، المقام المولد اخر الصالحين وانشد بصوت العذب للامسيات، مدح واشعار وذكر للمؤمنين اليوم يوم الفرح ميلاد الأباد، وكربلاء قبلة غدت للزائرين وقرن ايام الولادة بكربلاء، واذكر العطشان ابن الخيرتين، واذكر السجاد بكاء السنين، واذكر العباس مقطوع اليدين، وعطر المجلس ثلاثا بالصلاة على النبي المختار والهادي الأمين. اللهم صل على محمد وآل محمد، اللهم صل على محمد وآل محمد، اللهم صل على محمد وآل محمد. أيها الحج الكريم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أقدم باسمي واسمكم أزكى آيات التهنئة والتبريكات إلى مقام مولاي الحجة بن الحسن عجل الله فرجه الشريف، وإلى مقام المرجعية حفظهم الله، وإلى المؤمنين والمؤمنات والأمة الإسلامية جمعاء. أطب الحضرتك، أطب الحضرتك يا زين بشلون، ويغطيني الخجل مستحي العين، واطلب حاجتي ومقصر وياك، ولا دريك الوسيلة وما تردين، إن عذر من طاح وفاضل كفيلك، وهسه بيا عذر والشيعة عدلين، ونظل عباس ونظل عباس يقبل هاي الاعذار، وعلى زينب يحدون ابن ياشين. خرايط للدول، خرايط للدول حطولها حدود، بس زينب الكون حدود هوين، عمت عين العشق، عمت عين العشق لو كان ضد حدود، وشنو عذر الموالي وعنده شفين، اموت من الخجل لو ذكر عباس، اموت من الخجل من طار عباس، وش اقدم يا عذر لاهل الميامين، محال تصير واخر شيء عنقاع، ومحال السبي ما ينعاد مرتين. حسبونا دول يا حجة الله، حسبونا دول يا حجة الله، ويريدون التزم خدعة قوانين، جايمت الفرج والغايب يعود، ادركني يا مصالح طارت سنين، بعد خضر الجروح وحتى وسيوف، وعلى رقاب التنطرك والموالين، وقبل ما تصير سمعوا مني الراي، خلونا بصراحة نقول ماشين، وقبل ما تصير سمعوا مني الراي، وخلونا بصراحة نقول ماشين، وحق عباس نرسم شامك ردود، ونطر الشام طر نشيها نصين، ونسوي الشام صرخة وعينك تشوف، بس تبقى المناير فوق قبتين، قبة باسم زينب واخت عباس، وقبة الظهر طية وبنت الحسين. قصيدة إلى واقعنا السياسي. حسبتك
عالقيم متخيط خيار، وحسبتك عالشرف للدوم راسي، شمالك بدلت من صرت مسؤول، اذكرك بالسوالف خاف ناسي، اللي يريد يشوفك يخلي وساطات وطلب مختوم من ختم المآسي، ما تقدر تذني وتحلم بهاي، اموت ولا عدل واقطع انفاسي، واذا دقني الفقر دقيت الابواب ولا بقباب اسباب انتكاسي، واذا جوعان حط عليه عطار لساني، لو يدني واطخ راسي، شعد وياك شعد وياك شحسب ضاع الحساب، شذباتك خذن رقم القياسي، اصدق بالحجي من حل الكذاب ولا اصدق بعد حجي السياسي. قراراتك السيوف تحس بالرياض، من ظلم الظلم شو صرت قاسي، وزورت الوثائق والشهادات، وحتى ما اعرف يلعب اساسي، بقلب ابيض جيت انطيتك الصوت، صوتي وصوت ابني وصوت ناسي، وقلش قدمت وتحصل اصوات، مشاريع بورق حج مجيد